بعد أن انتهى خالد رضي الله عنه من مطاردة الفلول الهاربة في معركة أجنادين، وبعد أن خرج الرسول الخاص به نحو المدينة لإبلاغ الخليفة بأنباء الانتصار، أصدر قائد المسلمين الأوامر للجيش بالتحرك فورا نحو مدينة دمشق لحصارها. قبل أن نكمل حلقتنا، دعوني أحدثكم عن راعي حلقة اليوم، ألا وهو تطبيق مجدونة. ألم تتساءل يوما عن الترتيب الزمني السليم للأحداث التي مرت بها الدولة الإسلامية منذ بدء الدعوة إلى يومنا الحاضر؟ أو تساءلت عن الكيفية التي قام بها المسلمون الأوائل بنشر الإسلام في مختلف البقاع والأحداث العصيبة التي مرت عليهم؟ كل إجابات تلك الأسئلة ستجدوها وأكثر في تطبيق مجدونة. فتطبيق مجدونة يعد التطبيق الأول من نوعه في عرض التاريخ الإسلامي المجيد، وذلك وفقا لمحور زمني مرتب بطريقة بسيطة وسهلة. فهو يعرض لنا ولأطفالنا أهم الأحداث منذ مولد الرسول عليه الصلاة والسلام، مرورا بالخلافة الراشدة وما يليها من دول وأحداث وصولا إلى يومنا هذا، وكل ذلك حسب أهم المصادر الإسلامية الموثوقة والمعتمدة. كما أن التطبيق لا يخلو من المسابقات اللذيذة والممتعة، والتي تحفز المتصفحين على التعمق في أحداث تاريخنا المجيد. تطبيق مجدونة يساعدك على التعمق في الماضي من أجل بناء مستقبل أفضل. يمكنك تحميل التطبيق من خلال متجر جوجل بلاي لهواتف الأندرويد أو أبل ستور لمستخدمي الآيفون. الطريق الذي اتخذه خالد نحو دمشق لم يتم ذكره في المصادر القديمة، ولكن أقرب التوقعات تشير إلى أن الجيوش الإسلامية كانت تتحرك على الطرق الخارجية، أي أنها بعد معركة أجنادين لم تتعمق في فلسطين نحو الأردن، وإنما عادت من جديد نحو الجنوب ودارت حول جنوب البحر الميت لتسير على الطريق الذي يقع إلى الشرق منه نحو الشمال. فالتعمق في وسط فلسطين كان في غاية الخطورة في ذلك الوقت، فلو فعلت ذلك كان لابد عليها أن تعبر من أجنادين إلى بيت المقدس ثم إلى وادي نهر الأردن حتى تصل إلى دمشق، أو كانت ستأخذ طريق الرملة إلى اللد ومنها إلى دمشق. وبكل تأكيد فقد كان المسلمون لم يضموا بعد بيت المقدس، ولم تكن هناك لهم سيطرة على الرملة والتي كانت تعتبر حاضرة فلسطين في ذلك الوقت، كما أنهم لن يعبروا خلال ذلك الطريق الواعر بين المدينتين اللتين كانتا تحت سيطرة الروم، فيعرضوا نفسهم للهلاك والهجوم من عدة جهات. ولذلك كان الطريق الذي اتخذه المسلمون في المجيء هو أنسب الطرق للعودة من جديد. وعلى هذا الأساس انطلق خالد بن الوليد مع المسلمين نحو دمشق من جديد. وصل خالد بن الوليد وبقية جيش المسلمين إلى دمشق وبدأوا في إقامة الحصار عليها، فنزل خالد عند الباب الشرقي للمدينة كما فعل في المرة السابقة، وحاصر أبو عبيدة باب الجابية، بينما حاصر عمرو بن العاص ويزيد بن أبي سفيان بعضا من الأبواب الأخرى. أما بالنسبة لشرحبيل بن حسنة فقد تركه خالد بن الوليد مقيما في أسفل الشام بجهة الأردن، وذلك لمراقبة الأوضاع من تلك الجهة وليكون حماية لمؤخرة الجيوش الإسلامية. واستمر الحال على ذلك الوضع بضعة أيام، والمسلمون يحاصرون المدينة وأهل المدينة يرمون عليهم الحجارة والسهام. وبينما كان الجميع مستغرقا في خطة لإجبار المدينة على الاستسلام، وصلت الأنباء إلى خالد بن الوليد باقتراب جيش كبير من الروم نحوهم. ففي خلال الفترة التي تلت معركة أجنادين كان هرقل ملك الروم في شدة الغضب، ويعمل جاهدا من أجل تجميع جيوش جديدة لسحق المسلمين ورد الهزيمة. واستطاع بالفعل تجميع عدد كبير من الجيوش في حمص وأمرها بالتوجه نحو دمشق لإغاثة أهلها. ولم تتجه تلك القوة مباشرة إلى دمشق، بل فضلت أن تسير عبر الطرق الداخلية للشام كما فعل الروم من قبل لتجميع أكبر قدر ممكن من الرجال في الطريق، ولتفاجئ المسلمين في وقت غير متوقع كذلك. فصاروا عبر مدينة بعلبك والتفوا حول بحيرة طبرية، ومن هناك توجهوا نحو مدينة مرج الصفر، والتي تقع على بعد 38 كيلو متر جنوب دمشق. ولكن كانت عيون المسلمين منتشرة وواعية لما يحدث حولها، فلما أتى جواسيس المسلمين وأخبروا خالد رضي الله عنه بالتطورات الجديدة للأحداث، قرر فورا أن يأخذ الجيوش الإسلامية من حول أسوار المدينة
ويتجه لملاقاتهم في مدينة مرج الصفر قبل أن يصلوا لهم في دمشق. ولم يترك سوى لواء عمرو بن العاص حول أسوار المدينة، وأخذ معه ألوية أبي عبيدة ويزيد، وانطلقوا جميعا في الحال. قوة جيش الروم في مرج الصفر قدرت ب10,000 مقاتل، فقد خرج من حمص حوالي 5,000، وانضم لهم في الطريق من الحاميات الأخرى حوالي 5,000 آخرون. ولذلك عندما وصل خالد بن الوليد وراء تلك القوات، أمر بتنظيم الصفوف مثل معركة أجنادين، ولكن مع اختلاف بسيط، فقد جعل على الميمنة معاذ بن جبل مثل يوم أجنادين، ولكنه جعل قيادة الميسرة هذه المرة لهاشم بن عتبة، وولى قيادة الفرسان لسعيد بن زيد، وقيادة المشاة لأبي عبيدة. وبعدما اطمأن الاصطفاف الجميع، تقدم خالد حتى الصف الأول ليلقي الخطبة على الجنود ويثير حماستهم، ولكنه قبل أن يبدأ الكلام تفاجأ بهجوم شرس من الجنود البيزنطيين على امتداد الجبهة كلها. كان سعيد بن زيد يقف مع جماعة من الفرسان في الميمنة يثير حماستهم ويشجعهم على الاستبسال في القتال، عندما فاجأ الروم الجميع وانقضوا على جيش المسلمين سريعا، وقد كان هجومهم عنيفا بحق، فاهتزت صفوف المسلمين نتيجة لهجوم الروم الكاسح، وسقط العديد من الرجال وسط الجيش. واستطاع سعيد بن زيد أن يصمد أمام ذلك الاندفاع الشرس، ونازل الروم جيدا واستمات مع فرسانه في القتال. وشيئا فشيء بدأت صفوف المسلمين تتحرك تحت الضغط الشديد، حتى أصبح القتال يدور على شاطئ نهر عليه طاحونة. وبسبب شدة القتال وازدياد عدد القتلى من الجانبين، امتزجت الدماء بالمياه وطحنت بها الطاحونة، فصاح قادة المسلمين وعلى رأسهم خالد بن الوليد في الجنود، وحثهم على الإقدام والاستماتة في القتال. وبالفعل انقلبت دفة المعركة بعد وقت قصير نتيجة لاندفاع المسلمين الشرس، وبدأ الروم في التراجع نحو معسكرهم، والمسلمون يزيدون الضربات عليهم حتى وصلوا إلى المعسكر. فدب الهرج والمرج وسط صفوف الجيش البيزنطي، وبدأ الجميع في الفرار، فمنهم من هرب نحو دمشق، ومنهم من رجع إلى حمص، ومنهم من فر نحو بيت المقدس. فانتهت بذلك معركة مرج الصفر بانتصار جديد للمسلمين بقيادة خالد بن الوليد. انتهى القتال في ساحة مرج الصفر بانتصار المسلمين على الروم، ولكنه كان انتصارا مليئا بالخسائر الجسيمة، فقد جرح من المسلمين حوالي 4,000 مقاتل نتيجة لهجوم الروم الكاسح خاصة في بداية المعركة، واستشهد حوالي 500 آخرون. أما بالنسبة لجيش الروم فقد سقط منهم حوالي 500 قتيل، ووقع في الأسر مثلهم، بينما فرت البقية للجهات التي ذكرناها من قبل. بعد انتهاء المعركة عاد المسلمون من جديد إلى مدينة دمشق، وزادوا من الحصار عليها، وكانوا في نفس الترتيب، فنزل خالد على الباب الشرقي، ونزل أبو عبيدة على باب الجابية، وحصر يزيد وعمرو بن العاص بعضا من الأبواب الأخرى. وفي خلال تلك الأحداث كان هناك أمر شديد يحدث في المدينة، فخليفة المسلمين أبو بكر الصديق رضي الله عنه كان يعاني من حمى شديدة بسبب اغتساله في يوم بارد بالمدينة قبل 3 أسابيع، فلازم فراشه، وأوصى أن يصلي عمر بن الخطاب رضي الله عنه بالناس بدلا منه. وبالفعل وبعد 4 أيام فقط من معركة مرج الصفر توفى أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وكانت آخر كلماته: رب توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بعد أسبوعين من وفاة الصديق رضي الله عنه، تفاجأ المسلمون عند باب الجابية بقدوم يرفأ مولى عمر بن الخطاب إليهم، واندهشوا عندما وجدوه يتجه مباشرة إلى خيمة أبي عبيدة بن الجراح، بدلا من أن يتجه إلى خالد بن الوليد عند الباب الشرقي. فعلم الجميع أن هناك أمرا خطيرا قد حدث، وكان لسان الجميع يقول: ماذا حدث بالمدينة؟ وعندما دخل يرفأ خيمة أبي عبيدة، أخبره أن خليفة المسلمين قد توفى منذ فترة قصيرة، وأنه قد أوصى أن يكون عمر بن الخطاب رضي الله عنه هو الخليفة من بعده. وسلمه خطاب بعد ذلك من الخليفة الجديد، وقد ورد فيه: سلام عليك، فأني أحمد الله إليك الذي لا إله إلا هو، أما بعد فإن أبا بكر الصديق رضي الله عنه قد توفى، فإنا لله وإنا إليه راجعون، وقد بلغنا حصاركم لأهل دمشق، وقد وليتك جماعة الناس،
فابثث سراياك في نواحي أرض حمص ودمشق وما سواها من أرض الشام، وانظر في ذلك برأيك ورأي من حضرك من المسلمين، ومن استغنيت عنه فسيره، ومن احتجت إليه في حصارك فاحتبسه، وليكن في من تحتبس خالد بن الوليد، فإنه لا غنى بك عنه. وبعد أن فرغ أبو عبيدة من قراءة الخطاب سكت ولم يعلق على ما ورد به، فقد كانت هناك الكثير من الأخبار الشديدة به. فقد توفى أبو بكر الصديق رضي الله عنه وتولى عمر الخلافة من بعده، وكان من أول أوامره أن يعزل خالد بن الوليد ويولي أبي عبيدة قيادة الجيش بالشام بدلا منه. فظل أبو عبيدة على هذه الحالة لفترات قصيرة، ثم أمر بإحضار معاذ بن جبل. فلما أتى معاذ دعاه أبو عبيدة لقراءة الخطاب، فكان أول ما سأل عنه معاذ بعد أن انتهى من قراءة الخطاب هو هوية الخليفة الجديد، فأخبره يرفع أنه عمر، فارتاح معاذ وقال: الحمد لله، وفقوا وأصابوا. فقال لهم يرفع أن عمر يريد أن يعرف أخبار خالد بن الوليد ويزيد بن أبي سفيان وعمرو بن العاص، وأن يعرف علاقتهم بالمسلمين. فأشاد كلاهما بخالد وقالوا عنه أنه خير أمير، شديد الشفقة على أهل الإسلام وأشد الناس على أعدائهم، كما أشادوا بيزيد وعمرو أيضا. فانصرف يرفع بعد أن تسلم خطابا منهما إلى أمير المؤمنين يدعونه فيه إلى اتقاء الله في قراراته، ودعوا له بالتوفيق فيما هو آت. وبعد انصراف يرفع قال أبو عبيدة لمعاذ أن عمر لم يكتب لهم بأن يعلنوا خبر وفاة أبي بكر رضي الله عنه للناس، وأخبره أنه لا يريد أن يذكر ذلك إلا بأمر صريح منه. فوافقه معاذ وكتم الأمر بالفعل، ولم يعلم أحد من المسلمين بما دار في خيمة أبي عبيدة بن الجراح. أسباب عزل خالد بن الوليد عن قيادة الجيش، وهو القائد المنتصر الذي أذاق إمبراطورية الفرس ويلات الحرب بجيش قليل العدد، واستطاع في بضعة شهور أن يهزمهم في كل معركة خاضها، وها هو الآن ينتصر للمسلمين على الروم في أشد المعارك، كان أمرا تناقش فيه الباحثون كثيرا على مدار التاريخ، واختلف فيه الكتاب. فالبعض حاول أن يثبت هذا العزل للخلاف القديم بين عمر وخالد رضي الله عنهما. ففي خلال انتصارات خالد بن الوليد المتتالية كان هناك بعض التصرفات التي كان دائما عمر يعترض عليها، وكان يرى أنه لابد على أبو بكر رضي الله عنه أن يعزل خالد بسببها. وظهر ذلك الأمر بوضوح خلال حروب الردة، عندما اعترض عمر بن الخطاب على مقتل مالك بن نويرة وزواج خالد بعدها من امرأته. وقد تحدثت عن ذلك بالتفصيل بعد الاستعانة بأكثر من 14 مصدر في حلقة خالد بن الوليد مع مالك بن نويرة، وأوضحت كيف اختلفت الروايات عما حدث وقتها، وكيف رأى خالد أن مالك كان مرتدا وتطاول على الرسول عليه الصلاة والسلام واستحق العقاب. كما أوضحت كيف تم نقل الموقف بعدها إلى عمر بن الخطاب، والذي تبنى الرأي الذي قال أن خالد قد أخطأ، ولكن أبا بكر رفض أن يعزل خالد بعد أن استجوبه واستمع لما حدث من وجهة نظره واقتنع به، وأمر عمر أن يمسك لسانه عن خالد عندئذ. وتكرر اعتراض عمر على خالد بعد خروج خالد متخفيا من الجيش بعد معركة الفراد واتجاهه للمدينة حتى يقيم شعائر الحج دون أن يبلغ الخليفة بذلك حتى ولو كان مطمئنا لسلامة الجيش. ولكن أبا بكر اكتفى بتوبيخ خالد وقال لعمر رضي الله عنه: ما كنت لأشيم سيفا سله الله على الكافرين. ولعل من أكثر الأمور التي اعترض عليها عمر هو توزيع خالد للمكافآت السخية على أبطال المعارك دون استشارة أبي بكر، ولم يكن عمر ليقبل بذلك الأمر في ولايته بأي شكل. كل تلك الأمور أشار بعض الكتاب أنها قد تكون السبب في أن يكون عزل خالد هو من أول قرارات عمر بن الخطاب عندما تولى الخلافة، ولكنني أرى أن من أهم الأسباب الرئيسية لعزله عن قيادة الجيش هو الاختلاف الكبير بين شخصيات خالد وعمر رضي الله عنهما. فخالد كقائد في الميدان كان يحب أن يكون له حرية التصرف في مختلف الأمور، ولقد شاهدناه يفعل ذلك كثيرا خلال خلافة أبي بكر الصديق. فهو يخرج من الحيرة لنجدة عياض بن غنم في دومة الجندل، ثم يخرج من العراق للحج ويعود سريعا لينضم للجيش العائد إلى الحيرة دون علم الخليفة.
وسيقوم بعد ذلك بتوحيد كل الجيوش التي أرسلها الخليفة مستقلة في معركة اليرموك. وقد أوضح خالد ذلك الأمر جيدا خلال حروب الردة، عندما اعترض البعض على التوجه نحو قبيلة بني تميم ظنا منهم أن الخليفة لم يأمر بذلك، فقد قال لهم عندئذ أنه إن رأى فرصة فيها خير للمسلمين فلا بد عليه من انتهازها، بدلا من أن يضيع الوقت في مراسلة الخليفة وانتظار رده، فتكون الفرصة قد ضاعت عليهم. وربما كان ذلك يتوافق مع شخصية أبي بكر الحليمة اللينة في الحكم، والتي كانت تنظر دائما للنتائج في نهاية الأمر. ولكن شخصية عمر في الحكم والإدارة كانت مختلفة تماما، فقد كان عمر رضي الله عنه يحب أن يتم إرجاع جميع الأمور إليه في كل تصرف، وسيتضح لنا ذلك في أوامره لسعد بن أبي وقاص في فتح العراق، وأوامره لأبي عبيدة في الشام في الحلقات القادمة. ولذلك فكانت طبيعة عمر بن الخطاب وخالد بن الوليد رضي الله عنهما لا تتفقان، حتى ولو كان كل منهما على أعلى مستوى من الكفاءة في عملهما وحرصهما على الدين. فإذا كان الوالي الكبير خلقه يميل إلى اللين، فلا بد أن يكون خلق نائبه يميل إلى الشدة. أما إذا كان الوالي يميل إلى الشدة، فلا بد لنائبه أن يميل إلى اللين حتى تستقيم الأمور. وهذا بالفعل ما تحقق خلال ولاية أبي بكر ذو الطبع اللين، ولم يكن ليتحقق في ولاية عمر ذو الطبع الشديد والصارم، خاصة في وجود شخصية خالد الشديدة على رأس الجيش. كما أن هناك أمرا آخر في غاية الأهمية أشار إليه الشيخ الكبير محمد بن سيرين، فقد ورد عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قد أراد عزل خالد بن الوليد حتى لا تتعلق قلوب المسلمين به بسبب كثرة انتصاراته وخبرته الحربية، فقد خشى أن يؤدي ذلك التعلق إلى الفتنة وضعف التوكل على الله سبحانه وتعالى، فأراد أن يبين للناس أن الانتصارات تأتي بفضل الله وليس بفضل أحد من عباده. وقد أكد عمر رضي الله عنه بالفعل ذلك عندما قام بإرسال رسالة إلى كل الولاة بعد استكمال الفتوحات، وأشار أنه عزل خالد لأنه خشى على المسلمين من الفتنة. ففي نهاية الأمر نستطيع أن نستنتج أن أمر عزل عمر لخالد رضي الله عنهما كان يريد به مصلحة المسلمين في دينهم ودنياهم، ولم يكن بسبب مشاعر بغض أو للعقاب على أفعاله. وقد أوضح ذلك بالفعل في خطابه لأبي عبيدة عندما أكد عليه أن يستعين بخالد في حصاره لدمشق لأن لا غنى له عنه. ووضح ذلك في اللقاء العظيم ومشاعر الود بين عمر وخالد ومعانقتهما لبعضهما البعض عندما عاد للمدينة قبل وفاة خالد رضي الله عنه بعدة سنوات. على كل حال، وصلت الأنباء لأمير المؤمنين بأن أبا عبيدة قد تباطأ في تنفيذ أمر عزل خالد بن الوليد، فكتب إليه خطابا آخر وحثه على أن لا يستحي من تنفيذ الحق، وأمره بتولي قيادة الجيوش بدلا منه. ويبدو أن الأنباء قد وصلت إلى خالد بن الوليد، فقد ذهب إلى خيمة أبي عبيدة وقال له: يغفر الله لك، أتاك كتاب أمير المؤمنين بالولاية فلم تعلمني وأنت تصلي خلفي والسلطان سلطانك؟ فقال له أبو عبيدة: ما كنت لأكسر عليك حربك حتى ينقضي ذلك كله، ثم كنت أعلمك إن شاء الله. وما سلطان الدنيا أريد ومال الدنيا أعمل، وإنما نحن إخوان وقوام بأمر الله عز وجل. ثم أعطى خطاب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى خالد بن الوليد، وكان ذلك في تقدير المؤرخين في اليوم 26 من رجب في العام 13 هجريا. كل تلك الأحداث كانت تدور في سلطان المسلمين، بينما كان الفرس والروم يعملون جاهدين لطرد المسلمين من العراق والشام. ففي 23 من شعبان وقعت معركة الجسر بالعراق، واستشهد الآلاف من المسلمين وجرح الآلاف الآخرون، وقتل قائدهم في الانتصار الأول والوحيد للفرس على المسلمين. وعلى الناحية الأخرى فقد جاء جيش جديد للروم يبلغ 10,000 مقاتل من أنطاكيا كمدد لأهل دمشق، وصاروا حتى وصلوا إلى مدينة بعلبك، وهناك علموا بانتصار المسلمين في موقعة مرج الصفر، فكاتبوا هرقل ليشير عليهم بالتصرف السليم. كما أرسل الروم حلفائهم من عرب الغساسنة في جنوب الشام خطابا إلى هرقل أيضا ليخبروه أنهم اتحدوا معا ضد هجمات لواء شرحبيل بن حسن عليهم، ويطلبون منه المدد لمحاربته. فكان الوضع عصيبا على المسلمين في كل الجبهات، وكان من الواضح أن هناك اشتباكات قادمة ستغير شكل المنطقة بالكامل.
خلونا نكمل المرة الجاية ان شاء الله، بس خلوني اقول لكم ان الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان انفذهم، فلو عجبك الفيديو ده يا ريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. اشوفكم المرة الجاية على خير ان شاء الله.